السلام عليكم أصدقائي صديقاتي، نتمنى تكونوا بصحة جيدة ونهار جديد ومشوار جديد. فأنا كما وعدتكم نهارتني كنت قلت لكم أنا خديت ان رونديفو شي ان ديرماتولوج أميكناس، واليوم عندي لو رونديفو ما بقات لي والو، واحد نص ساعة هكاك وندخل. وكما قلت لكم جو في بارطاجي افيك فو فين كاين هاد لو ديرماتو. هاد لو ديرماتو كاين بلوتو سيت اون ديرماتولوج كاينه في شارع ادريس الثاني، هذا الطاكسيات نتاع اكدال اكزاكتومون، وقدام البلديه، وهي تتواجد قدام البلديه من الجهه الاخرى نتاع الهلال الاحمر اكزاكتومون. انا جو مونطري توتالور، وقدام لا مارغريت كافي مارغريت. و كاين هنايا كما تشوفوا صوفاك، كاين إقامة الأزهار 5، وكاين بنك الصفاء. جو مونطري كاين بنك الصفاء هنايا ديغيغ موا، وليمابل اي تروف ا كوتي. الوغ انا مبقى لي والو، وان شاء الله عندي واحد نص ساعه ان شاء الله وعندي لو رونديفو. والسميت نتاع الدكتوره فهي ايمان التدلاوي. ان تو لي كا انا جو بارطاج افيك فو في البانكارت ديالها لادريس ديالها، سميتها بنيتها اي لو نيميرو دو تيليفون. و restez avec moi. Vous voyez هذه هي العماره. ايوا دابا بقى لي 10 minutes غادي نطلع. بون جو مونطري بيان سور. Alors voilà, دكتورة تدلاوي إيمان، طبيبة اختصاصية في أمراض الجلد وطب الشعر والأظافر، جراحة الجلد، طب التجميل وإزالة الشعر والعيوبات. ها هو لو نيميرو تيليفون ديالها. Elle se trouve deuxième étage رقم 5. يلا restez avec. Alors كما قلت لكم هي عمارة فيها لي بيرو، أو هي se trouve deuxième étage رقم الشقة 5. بيان سور هي جاية في شارع إدريس الثاني، حمريه مكناس اكوتي نتاع الطاكسيات نتاع اكداد. اي فوالا. الوغ لو كابيني il est là. الوغ بقات لي بقات لي 10 مينوت وندخل. جو في اتوندر 10 مينوت ابخي غادي ندخل. ميرسي. Bonjour. Alors désolé ما قدرتش نتصور لكم مي خرجت من الكابيني. فانا من بعد ما دخلت للدار فانا قلت الاحسن انني تنكون بوحدي، سورتو ان داير واحد داير لابافيت ما يقدرش يقول كلشي، و ça va prendre un peu du temps باش نعطيكم quelques conseils. فانا جيت très très satisfaite من هاد الكونسلطاسيون et je remercie beaucoup دكتورة تدلاوي إيمان. elle était franchement aimable وعطاتني الوقت الكافي وشرحت لي كلشي اون ديتاي. فانا نصيحه اي بنت مكناسيه لا بغات ان ديرماتو اللي تبارك الله عليها كومبيتونت و يعني تشرح لك داكشي اون ديتاي وتعطيك كاع الاحتمالات اللي طيح على راسكم. وبيان سور من ناحيه ان تنصحكم لا في لاليمونطاسيون ديالكم لا في لا في كوتيديان ديالكم، كيفاش الواحد خاصو يكون يعني واخدها على ليجير، ما يتستريساش، لان لو ستريس هو السبب نتاع هادشي كامل اللي تيوقع لينا لا في لابو ديالنا ولا في الشعر ديالنا. فانا اكسبري جو مي سوي ديماكيي مع انني ما عنديش فون دو تان بزاف، وخليت لابو ديالتي على ناتور باش تشوفوا ان شاء الله باذن الله qu'est-ce que ça va donner هذا التريتمون. بيان سور عطات لي بور 3 mois. فبالنسبه للفيزاج ديالي فخرجت ليا واحد لانتيبيوتيك اكومباني دان كورتيكويد. وبيان سور هاد التريتمون هذا فهو تينشف لابو. فعطاتني bien sûr un stick pour lèvres
ou des gouttes bien sûr pour les yeux en cas où حسيت les yeux ديالي بداو تنشفوا. ونصحتني بشرب الماء au moins minimum 2 litres par jour, accompagné par un jus d'orange chaque matin. فهذا هو اللي يعجبني. فان ميم طون تتحس براسك انك تدوز عند طبيبه وتعطيك نصائح في التغذيه، فهذا شيء جميل جدا جدا جدا. وبالنسبه بالنسبه للشعر ديالي، فعطاتني ان شامبوان انتي شوت، وعطاتني واحد لا لوسيون غادي نبقى نشقق بها شعري بيان سور en faisant un petit massage. وكذلك عطاتني واحد لا بروبوزيسيون تاع واحد لا كور تيديروهم اون فوا بار 15 جور، مي هذه ان شاء الله باذن الله ماشي دابا، سي ابري الى كتب ان شاء الله نبداهم. فهما تيغونوفليو دوك لي سيلول نتاع الشعر وتيخليو انه ينمو بواحد الطريقه زوينه. ولا غاسين تكون اون غاسين كي تري فورت. وكذلك عطاتني واحد لو بيلون غادي نديرو ان شاء الله باذن الله، لان هاد لو بيلون خاصك تكون ما فاطرش. فهاد لو بيلون هذا سي جوست باش انها تاكد انني ما ناقصني حتى شي ماتيير في لو كور ديالي. سينون لقات شي حاجه ناقصه فهي غادي تزيدني ان شاء الله باش شنو ناقصني باش نكون ان كومبليمون. داكشي يكون الا كان شي حاجه اليمونتير ناقصين تزيدني ان كومبليمون اليمونتير، ديك الساعه على حسب لو بيلون شنو غادي يخرج فيه. وبالنسبه للنصيحه للسيدات ولا الانسات وكذلك حتى بالنسبه للرجال، فلي تريتمون بيان سور كوير اكني، فهو الحاجه اللي شويه فيه قصها انك ما خاصكش تتعرض لاشعه الشمس، ولا تعرضتي لاشعه الشمس فانك تكون حاضر راسك انك تعاود ليكرون ديالك شاك 2 زور. تنأكد شاك 2 زور واخا تكون جالس في الدار. فهذه الواحد اصلا كان تيديرها دابيتود، مع ان شي بعض المرات الواحد تيعكس مي او مومون دو تريتمون ضروري شاك 2 زور. واخا نعرف ندير انا لالارم في التليفون ديالي ان شاك 2 زور نعاود ليكرون ديالي واخا نكون جالسه في الدار. فتنتمنى انني نكون فتكم، عطيتكم نصائح وكذلك انسان ما يتهاونش لا على وجهه لا على شعره لا ذاته. وحاجه واحده اخرى، ياكل الخضر مزيان. الحمد لله حنايا متواجده عندنا الخضر كلها، يعني الانسان يكثر في الاليمونطاسيون ديالته الخضر الفواكه، لانهما تيلعبوا واحد الدور مهم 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 بالنسبه للجمال ديالنا. او بون جيسبر ان تكون هاد لا فيديو تنول الاعجاب ديالكم ونكون بارطاجيت معكم شي حاجه اللي زوينه وتفيدكم ان شاء الله. وما تنساوش تابوناو معايا وديروا لي لايك، و ابيانتو ان شاء الله باذن الله. غو بيزو.